شوفوا اخو القحبة بيكذب. اول شيء، ثاني شيء رقمي الخاص ومعتذر، بيجي هون بشد فيروس، تمام. واعطيته موعد على 4 واخته هربت، وهي الرقم تبع اخته القيصر السوري، وهي الصورة تبعه واسم الشفاف معروف تبعيته، تمام. واخته هون بترجع بتشد علي بهذا الرقم، تمام. بده يعكس علي، بده يطيرني الجحش، ما بيقدر، بده يبعث لي شو ما كان. شوف هون اخته شو احكي. المشكلة انه انا بعرف شلون اخته بتكتب، تمام. شوفوا لي هون بهذا الرقم تبع اخته حاضرتني، تمام. شوفوا الرقم نفسه نفسه نفس الرقم، اخته حاضرتني. يعني قصة اخته شو انه اخته قديشة، الله وكيلكم اخته كتير قديشة، تمام. ولا نقول له كس اختك، تمام.